السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا بالنسبة لليوم العلاجات المنزلية للسعال عند الأطفال أثناء النوم. ولكن قبل ما ندخل في الموضوع أتمنى عمل لايك وتعليق واشتراك للقناة ليصلكم كل جديد إن شاء الله عبر قناتي، قناة الدكتور محمد القرشلي. العلاجات المنزلية، كتير من الناس بيفضّلوا إنه ابنهم لمّن يمرض إنه يتعالج في البيت بالطرق المنزلية، وبيحاولوا قدر الإمكان إنهم يتجنبوا الأدوية الكيميائية. طبعًا من الممكن اتباع عدة طرق منزلية ممكن تعالج وتخفف من حدة السعال، خصوصًا للأطفال. هنقول طبعًا إحنا بعضها. واحد، أول حاجة إن نمنع الجفاف عن الطفل. كيف نمنع الجفاف عن الطفل؟ هو إنه نعطيه حاجته من الحليب الأم والحليب الصناعي، ولازم يتغذى كويس. أما الأطفال الكبار ممكن استخدام المية أو العصائر المخلوطة مع الماء، لأنه بتساعد السوائل الجسم على محاربة المرض، وبتبقي الممرات الهوائية والتنفسية دائما رطبة وسليمة. تاني حاجة، تخفيف الاحتقان. من الممكن تخفيف المخاط من أنف الطفل المصاب باستخدام بعض قطرات الأنف المحلي الملحية اللي ممكن شرائها من الصيدلية بدون روشتة، أو إزالة المخاط من أنف الطفل باستخدام أداة شفط الأنف الخاصة بالأطفال. 3، تسهيل التنفس، لأنه التنفس مهم جدا عند الطفل. كيف ممكن نعملها؟ ذلك باستخدام جهاز مرطب خاص لإضافة الرطوبة إلى الهواء، لأنه بيساعد على منع جفاف ممرات الهواء لدى الطفل وتخفيف المخاط، وبالتالي الحد والتخفيف من السعال. ومن الممكن أيضا تعريض الطفل لبخار ماء دافئ وحمام دافئ. 4، الراحة، والراحة مهمة جدا، لأنه لازم الطفل ياخد قسط من الراحة، لأنه يجب تهدئة الطفل قدر الإمكان وتجنيبه المواد المهيجة مثل دخان السجاير. وأنا بنصح إنه إذا طفل في أبوه بدخن وعنده في البيت سعال عند أطفاله، فأنصحه إنه ما يدخن في البيت. 5، تهدئة وتلطيف الحلق. كيف؟ ممكن نستخدم العسل. العسل له خصائص تساعد على تهدئة الحلق وتخفيف الاحتقان، حيث أنه يحتوي على خصائص مضادة للجراثيم، وقد يساعد على مكافحة العدوى. ولكن دير بالكم، العسل غير آمن للأطفال الأقل من سنة، لأنه من ممكن يعمل خطر وتسمم المنباري أو البوتوليزم، فحذاري إعطائه للأطفال اللي أقل من سنة. إحنا قلنا يعني طبعا 5 طرق إنه ممكن منزلية ممكن تهدئ الأطفال وتهدئ السعال أو الكحة عند الأطفال. ولكن في حالة عدم الاستجابة يجب الذهاب إلى طبيب الأطفال بسرعة. كان معكم الدكتور محمد القرشلي. أتمنى في نهاية الفيديو وضع لايك وتعليق واشتراك للقناة اللي ما هو مشترك في القناة، مع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.